كبير كان مني على وضعي، على أوضاعي، على تربية أولادي. ربت معا مني 7 أولاد وباركين وحامدين رب العالمين وشاكرينه. بس على هالوضع هاد، هالضرب وهالقذائف، وبيتنا تضرب، ولادنا وين صارت ما بنعرف. الصبيان مع البنات مع الأسرة وين صاروا والله ما بنعرف. قمنا هلا نحن نزحنا يوم السبت الساعة 9:10 نزلت أنا وزوجتي على الصلاة، فناس أهل الخير قال خيو بناخذكم على المستشفى، بنحكمكم وبنداويكم وبنعرف إيش علاجكم.